اما السيناريست، سيناريست الحلقة ال11 جان كيروز. الله عليك. انا وقفت. خليك خليك ضل هون. مبروك. Thank you. استحقيتها معنا، اكيد رح يكون في لك وجود معنا بالحلقة 13 وحلقه 14 لما نعمل سيناريست السيناريست مثل ما وعدناكم بالحلقة الماضية. وفي شغله بدنا نقولها، انه جان كيروز اسم الله عليه، مخرج، مؤلف موسيقي ومايسترو.